Entonces, cuando ha dicho, no, es que no nos permitieron embolsar, y directamente ha señalado al presidente del gobierno, al delegado del gobierno, hombre, hay un jefe operativo en el terreno que me sorprende que no haya querido. شوف اسبانيا اش دير ليهم للشعب ديالها. شوف ما قال لك بغاو ديال فلسطين، بغا يحرروا فلسطين. شوف اش يدير لها، شوف اش Sigue avanzando. ها شوف اش يدير لها، شوف اش غادي يدير لها، شوف شوف اش غادي يدير لها. La única شوف الخوت ثاني كي يدير لها. Imagino yo que عندي ما كاين لا مرا لا راجل، كلشي هذا راه ال police nationale هادو. Cuando ves que hay هذا ال police nationale ديال اسبانيا في مدريد. Muy clara. أنت. García, ¿hubo o no hubo una instrucción, una orden política de no embolsar? ها شفتو ولا هذيك اللي طرشات القيد في المغرب، وهذيك اللي طرشات ثاني بوليسي. ها هو نجي ما تجي لهنا دير هذاك الشيء هنايا. ها تلقاو السيبه في المغرب. شوف شوف كي دير لها، شوف كي دير لها، شوف كي دير لها، شوف شوف كي دير لها. انت هرسي ما شوف الاخرى كي غادي نديرها، شوف الاخرى. Hay una junta de seguridad donde tú شوف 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 مزيان، حل عينيك ابو انا. El mando que اللي تيمشي تيحل فمو في المغرب، تيجي لهنا من اوروبا وتيفتح فمو في المغرب على البوليس ما تيحترمش. ها شوف البوليس اشنو تيديروا. هذا قال لك بغا يحتاجوا على فلسطين، فلسطين قال لك هذه الرايه ديال فلسطين. Hay veces Ana. que cuando ya el policía entiende que su propia integridad está en peligro, Ana. incluso se puede saltar. تعرضوا للبشكليطه ديال ال course، تعرضوا للبشكليطه ديال ال course وداك الشيء ما خلاهمش يكورسوا. انا قال لك فيهم كاين واحد المجموعه مشاركه ديال اسرائيل تماك مشاركه. ما كاينش هنا العصا، هنا يا عمو، هنا كاين العصا، هنا العصا وداك الشيء ما كاينش هنا. ها انت راهم هاربين بحال الدجاج، راهم هاربين بحال الدجاج. المهم راه الفيديو طويل وداك الشيء هذا، ما باش نبقى نتبع وداك الشيء هذا. راه العصا كلاو هنايا.